الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر
صدق الله